عندما طلب وهب النصراني الإذن بالقتال من الإمام الحسين، ذهب إلى زوجته لكي يودعها قائلا: لبسين العرس والموت زفيني، واحكي لي احكي لي بعد صوتك يدفيني، لبسيني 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 العرس والموت زفيني، واحكي لي احكي لي بعد صوتك يدفيني. ترافت ترافت دمعتك حطيها ويا السيف، انا قعن حورهم بدموع تاذيني، خيولي خيولي الدرع لبسيني بس ضحكات، خيولي خيولي الدرع لبسيني بس ضحكات، اريد الموت من عندهم يحاميني، الله الله يحبني لما حطني ويا حسين، كضني وعلماني بدنيتي وديني. قالت لي تروح مودع بشرطين. ما سمعته ولا غير، فإن لم تقبل شرطي سأشكوك إلى الإمام الحسين وإلى رب الإمام الحسين أيضا. في هذه الدنيا عدني بأن أكون زوجتك يوم القيامة وأن تكون زوجا لي. سبحان الله، في أي عالم تسيرين؟ في العالم الذي أنت تحلق فيه وتتشوق إليه اليوم. ماذا لو كنت من أهل جهنم؟ أتصرين على أن تكوني شريكتي؟ أبواب جهنم مغلقة في وجوه فدائي الإمام الحسين. بهالدنيا وحيدة لا تخليني، مرة بعيسى حلف ربك وبحسين، خل بقرب وقت يمك يوديني. مرة بعيسى حلف ربك وبحسين، خل بقرب وقت يمك يوديني. أريد انزفتي بالجنة أكون وياك، أريد هناك أكفيك وتكفيني، من تروح الله عليك. أريد انزفت بالجنة أكون وياك، أريد هناك أكفيك وتكفيني، من تروح حضر زفته ترجاك، وانثر بالورد بالفرح، وانثر بالورد بالفرحة تانيني، حضر حنتي واشعل لي كف شموع، حضر حنتي واشعل لي كف، من دمي شرط لازم تحنيني، يعقد لي محمد كون بالإسلام، واللي يشهد علي عيسى وحسيني. حضر حنتي واشعل لي كف شموع، من دمك شرط لازم تحنيني، يعقد لي محمد كون بالإسلام، يعقد لي محمد كون بالإسلام، واللي يشهد علي عيسى وحسيني، من جلد العدو بدلتي كون تصير، وريدا زينب تزبني وتهنيني. رايح قالها ومعتني السوح الموت، بعد عدش طلب قليلي امريني، اريد اشتم رقبتك قبل لا تنصاب، بسهام العدا وهالشمه تكفيني، البقى براسك فلا اريد ان يقولون، اريد بموتتك وادم تهنيني، البقى براسك فلا اريد ان يقولون، اريد بموتتك وادم تهنيني، قسم لو ما احبك ما اقول لك موت، ويا حسين بس فرقاك يجويني.